يلا يا عمرو، يلا يا محمد يا سعيد. طيب بص بقى في ايه؟ مضاف ده انت جاي تشوف دلوقتي هيثم ما تشرب فيها. انا اسمع مخصوصا جاي توم دلوقتي عشان اقعد قدام. طول السنه قاعدين ورا جايين بس قاعدين بقى قدام. طيب يلا بينا بقى عشان عايزين نرتب افكارنا، لانه النهارده هنتعامل مع العملي بشكل مختلف شويه عن الادبي. قبل كده كنا خدنا العملي عن مرتين كبار، تمام؟ اتكلمنا بالتفصيل عن كل حاجه لوحدها في العمل، يعني اتكلمنا عن كالتشر ميديا، بعد كده اتكلمنا عن كيميكال رياكشن، سيرولوجي، موليكولار دايجنوزز، خدنا كل جزئيه لوحدها. كويس؟ النهارده عايزين ناخد العملي بشكل مختلف شويه، بمعنى ان احنا هنرتبه وهنقراه ونذاكره مع بعض النهارده وبكره باذن الله رب العالمين، وكاننا بنراجع مع بعض السيستم. يعني عايزين ننتهز فرصه ان احنا نكون وكاننا بنراجع السيستميك بكتيريولوجي بس بطريقه ابلايد شويه، يعني طريقه ريليتد للعمل، فنبقى بنضرب عصفورين بحجر. بنراجع الحاجات اللي بتجي لنا في العمل وبنتكلم عن السيستميك، فيبدا يبقى الدنيا بتنور بالنسبه لنا. انا ليه باكد على الكلام ده؟ عشان تاني انتوا للاسف الشديد متخيلين ان عمل المايكرو زي عمل الهيستولوجي زي عمل الباثولوجي، انه في حاجه بتايدنتيفاي وخلاص قصه. انا ما اعرفش انتوا ليه متخيلين كده رغم ان امتحنتوا قبل كده كذا مره. انت ممكن يبقى السبيسمن المحطوطه قدامك مالهاش علاقه خالص بالكلام اللي بيتقال، ولا انتوا ما جربتوش القصه دي؟ يعني بيحط لك سلايد، بيحط لك كالتشر، وبيسالك على حاجه ثانيه خالص ريليتد للموضوع، مش بيسالك على الطبق نفسه. ولا انتوا نسيتوا الامتحانات اللي فاتت؟ فهي القصه كلها مرتبطه، ومهم جدا لازم يا شباب انه حضراتكم تبقوا قاريين اللاب دايجنوزس كويس. يعني اللاب دايجنوزس بتاع كل اورجانيزم من الاورجانيزمات اللي عندنا لازم يبقى مقري كويس والتفاصيل كويسه. ممكن يجيب لك تيست او كالتشر او سلايد ويبقى بيسالك على حاجه ثانيه خالص، حاجه ثانيه بتكونفيرم الدايجنوزس، حاجه ثانيه بتساعد في الدايجنوزس، حاجه ثانيه بتخليك تديفرنشيت بين الاورجانيزم ده وحد ثاني. فهمتوا قصدي ايه؟ وعشان كده مهم جدا واحنا بنذاكر الامتحان العملي بتاع المايكرو ما يبقاش مجرد قرايه السلايد كذا اعرفه كذا، الكالتشر تبقى كذا، ما كانتش فيها مزارع مزروعه ولا مش مزروعه، مش ده المشكله خالص. عمر ما كان في الامتحان فكره الايدنتيفيكيشن هي مربط الفرس خالص. مربط الفرس حضرتك هتعرف تجاوب السؤال ولا لا، ده انت ساعات طريقه صياغه السؤال او الكيس المحطوطه تمام بتساعد معاك في انك تعرف القصه السبيسمن اللي قدامك سواء اذا كان سلايد او غيره. يعني من صياغه السؤال او من صياغه الكيس تقدر تستنتج الاجابه وبتبقى عرفت السلايد من غير حتى ما تبص عليه. فهمتوا قصدي؟ معلش تاني انا عارف ان السيستم ده غريب عليكم شويه، انتوا طول عمركم العملي 1 زائد 1 يساوي 2 وحاجه انا حفظتها واسطها وخلصت القصه. ده مش في المايكرو، ده مش في المايكرو خلاص. مفيش بقى زي الامبلايكال كورد بتاع الوش اللي بيضحك مش عارف زي الراينوسكليروما مش عارف نلاقيها ما اعرفش ايه والتشبيهات، مفيش حاجه اسمها كده. ولا السلايد المشروط ولا السلايد اللي عليه دم، فانت كل الكلام ده مفيش عندنا في المايكرو الكلام ده. فاهمين القصه؟ يعني مفيش حاجه اسمها كده علامات وتقعد تعلمني السلايد وتعلمني الطبق، لا خالص. يا فاهم يا مش فاهم. والموضوع مش صعب، والموضوع فيه ميزه قويه ان احنا بنراجع معاها السيستميك وهيخدمنا جدا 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 ان شاء الله رب العالمين في النظر في اخر السنه. السنه اللي فاتت حصل حاجه وانا عايزه فرصه اكد القصه دي بعد اذن حضراتكم. مفيش حاجه اسمها حاجه هتتلغي وحاجه ملغيه والحاجه الفلانيه ما بتجيش. السنه اللي فاتت حصل ودخلوا قالوا لهم انه اللاب دايجنوستس يا جماعه مش مهم في امتحان النظر. سوء ظن على فكره اللي حصل السنه اللي فاتت. نعم. سالت رئيسه القسم سوء ظن. سوء ظن من مين؟ هي قالت لهم اللاب دايجنوستس الخطوات اللي فيه مش جايه، قالت مع الخطوات مش جايبه عملي، بس انا كنت عايز اسالهم على كوجليز تيست بس. يعني مش فاهم. هي عايزه تسال على اسم التيست، مش قالت ما انتوا لازم تبقوا عارفين اسم التيست، كويس انتوا عارفين الخطوات. ما هو الكلام اللي اتقال في المحاضره ان يا جماعه اللاب دايجنوستس مش مهم، فالعيال ما ذاكرتش لاب دايجنوستس ببساطه. اللي نفع الناس والناس جاوبت وحلت كويس ايه؟ انها كانت مذاكره اللاب دايجنوستس قبلها في العمل. يعني ما كانش حاجه قديمه بالنسبه لها. فاهمين القصه؟ طبعا اللي ما ذاكرش بالنظريه دي لبس في الحته. خلاص؟ فبعد اذن حضراتكم عايزين نركز، عايزين نقرا من النظري الكلام اللي احنا هنقوله النهارده. كل اللاب دايجنوزس بتاعنا اللي عليه حاجه ابلايد مهم جدا يتقري حفظ الصم. خلاص؟ طيب خلونا نبدا كده نشوف القصه بتاعه العملي ايه حكايتها. طب بصوا معلش شويه.
الامتحان انا لسه ما بداتش. انا لسه خلاص كده، انا لسه ما بداتش. بتسال قبل ابدا؟ لا الدنيا خلينا نبدا وبعد كده نكمل. طب السلايد اللي دايما احب احطه لكم عشان دي لازم تبقى ثابته في دماغكم، لان هو ده لو فهمتوه هو الكور بتاع العمل. هو ده الكور بتاع العمل. بس للاسف الشديد مش بتستوعبوا القصه دي. ازاي بنشخص اي انفكشن ديزيز، اي مرض معدي بنمشي فيه بطريقتين: دايركت دايجنوزس واندايركت دايجنوزس. دايركت يعني هتدور على الاورجانيزم، اندايركت هتشوف الاميون ريسبونس. دايركت هتاخد السبيسمن العينه، وبعد ما تاخد العينه ممكن تعمل يا اما دايركت مايكروسكوبيك اكزامينيشن، يا اما لو العدد بتاعها قليل وعايز تكتر العدد هتزرعها عشان الاورجانيزم يكتر في الكالتشر بتاعتك، وبعد ما يطلع على الكالتشر هتعمل له ايدنتيفيكيشن باكتر من طريقه. كمان هتقدر تحدد ايه هو الانتي بايوتيك المناسب اللي ممكن نستخدمه فور تريتمنت اوف ذيس كيس عن طريق الانتي بايوتيك سنسيتيفيتي تيستس المختلفه اللي هنتعرف عليها واحنا ماشيين. الايدنتيفيكيشن ممكن يتم عن طريق طرق تقليديه ليها علاقه بشكل الاورجانيزم على الكالتشر المورفولوجي بتاعه، او ممكن تعمل فيلم بس المره دي مش دايركت من السبيسمن، لا المره دي من الكالتشر، او ممكن تعمل مجموعه من البايوكيميكال رياكشن، مجموعه من التستات تقدر تعرف الاورجانيزم ده مين بالظبط. ممكن تدور على الانتيجنز المختلفه اللي موجوده، وممكن تدور على الجينات المختلفه بالبي سي ار وغيرها من التكنيكس اللي هو موليكيولار دايجنوستس. الحاجات دي ممكن تتعمل دايركتلي اللي هو ديتكشن اوف ذا انتيجين وديتكشن اوف جينز، ممكن تتعمل دايركتلي من العينه، مش محتاج لسه ازرعها وادور على الجينز وادور على الانتيجينز. اما بالنسبه للاندايركت دايجنوزز عندنا نوعين من الاكوايرد سبيسيفيك اميونيتي، سيل ميديتد وهيومورال. بالنسبه للسيل ميديتد اميونيتي دي بتتعمل بانتراديرمال سكين تيست، يعني حضرتك بتختبر تحت الجلد بتحقن ماده معينه، والكلام ده بنشوفه تيبيكالي في التيوبركلين تيست عشان تعرف اذا كان في سيلز بتاعه السيل ميديتد سنسيتايزد ولا لا، يعني حساسه تجاه الاورجانيزم بتاع التي بي او الانتيجنز بتاعه التي بي ولا لا. لو هي سنسيتايزد هتبدا تتلم وتتجمع جوه الجلد فتديك انديوريتد اريا. خلاص؟ اما الشكل الثاني اللي هو السيرولوجي، يعني حضرتك هتدور على الانتي بوديز اللي اتكونت ضد الاورجانيزم. هتدور على ايه؟ على الانتي بوديز، ودي ليها تكنيكس مختلفه. في حاجات ممكن تتشاف راي العين، في حاجات بنحتاج لها اجهزه زي السبكتروفوتومتر، لانه التغيير بيبقى تغيير في الكلر طفيف جدا يقول لي اذا كان حصل رياكشن ولا ما حصلش، واسامي التستات مختلفه على حسب الانديكيتور اللي بستخدمه يقول لي حصل رياكشن ولا ما حصلش رياكشن. كلام جميل؟ تعال بقى نمسك الكلام ده واحده واحده، لان هو العمل اللي عندنا. يعني هو العمل اللي عندنا بيتلخص في ده. ازاي الكلام ده؟ تعال نشوف. اول حاجه على سبيل المثال، خلينا نركز الامتحان بتاعنا هيجي ازاي. الامتحان بتاعنا احنا عليه كميه درجات محترمه ولازم نقفله ان شاء الله رب العالمين، وسهل نقفله ان شاء الله رب العالمين. الامتحان بيجي لنا فيه اكتر من ايتم، ممكن يجي لنا سلايدز، ممكن يجي لنا كالتشر ميديا، هيجي لنا مزروعه ومش مزروعه، بيجي لنا ارتكلز مختلفه، وبيجي لنا صور محطوطه على البنش ونعلق عليها. لا استنى، مش بنعلق، هو مش كومنت، انت ما بتديش كومنت، هي اسئله ام اس كيو على الحاجه المحطوطه قدامك. ممكن يبقى الراس بتاع السؤال عباره عن كيس بيحكي لك حكايه حد كان بيشتكي من الاعراض الفلانيه وخدنا منه عينه وهي اللي زرعينها قدامك في الطبق، وبالتالي المورفولوجي اللي قدامك في الطبق يخليك تستنتج مين الاورجانيزم، ويبدا يسالك على كونفرماتوري تيست، على شكلها تحت السلايد، كابسوليتد ولا مش كابسوليتد، ايه البايوكيميكال رياكشن اللي يميزها عن اختها الثانيه، وهكذا. فهمتوا القصه؟ وممكن يسيب ده كله وهو جايب لك الكيس وجايب لك كالتشر ويسالك على الاسترلايزيشن بتاع الكالتشر. يا ترى الكالتشر دي استرلايز ازاي؟ متخيلين القصه؟ فالكلام ده مهم جدا جدا، التفاصيل اللي خاصه بالتست والتفاصيل اللي خاصه بالاورجانيزم، الحاجتين مهمين عندنا يا شباب. طيب تعالوا نستعرض الكلام ده بالتفصيل ممكن يكون ازاي. الارتكلز زي ما اتفقنا بيجي عليها اسئله ام اس كيو، هي ارتكل واحده في الغالب بيبقى حته الاسترلايزيشن مهمه جدا فيها. السلايدز عشان الارتكلز هنستعرضها كلها دلوقتي، انا بس بقول لكم العناوين وبعد كده هنبدا نخش عنوان نتكلم عنهم بالتفصيل. بالنسبه للسلايدز من الحاجات اللي بتخنق. انا عارف كويس قوي وعارف انها من اسخف الحاجات اللي عندنا في الامتحان، بس انا نفسي تريلاكس وتاخدوا الامور ببساطه وبسطحيه شديده جدا، بمنتهى السطحيه. يعني ما تقعدوش تفكروا ان ديبث وتتعاملوا مع الموضوع على انه موضوع مكلف او موضوع صعب خالص. سلايدز المايكرو، وبعد اذنكم الحصه النهارده هنعمل سوبر ريلاكس، مش مشدودين من حاجه.
انسوا خالص ان احنا في ايام سوداء وان مفيش وقت نذاكر وان في امتحان بارا وامتحان مايكرو كل ده انسوه. انا بتكلم بجد والله، انسوا الكلام ده كله، حاولوا عشان لو انتوا مش ستريس الكلام ده هيخش في دماغنا كويس، ولو اتفهم ودخل في دماغنا كويس هتعرفوا تقروا عليه نظري وننجز. لانه في الاخر عشان اجيب لكم على بلاطه يعني ما سهل عندي كنت جاي اطلع لكم كل الكلام اللي هقوله ده كله في ورق ملون، دي اسمها كذا ودي اسمها كذا ودي اسمها كذا ونقلب. ده اللي انتوا عايزينه انا عارف، بس مش هو ده المطلوب. وانتوا اللي عايزينه واللي بيساتسفاي النيدز بتاعتكم هي ورقه فيها شويه صور ملونه مرصوصه على بعضها، ودي اسمها كذا ودي اسمها كذا، ودي بيطلع لها كذا بتاع زي الفل. مش هو المطلوب في الامتحان. مفيش الامتحان ايدنتيفيكيشن شويه، الامتحان مجموعه من الاسئله عن الحاجه. فلو انت مش فاهم ومش مستوعب ومش مراجع الكلام ده كويس هتعك. نرجع مرجعنا للسلايدز. السلايدز اللي عندنا يا شباب عندنا بتنقسم لشقين. السلايدز اللي عندنا بتنقسم الى شقين رئيسيين. في سلايدز عبيطه اللي هم الاربعه اللي انا جايب سيرتهم تحت دول مش محتاجين اصلا نفكر هم ايه، لانك هتعرفهم من غير ما تفكر، وهقول لكم ازاي دلوقتي. وفي سلايدز ثانيه عايز اعرف ايه، محتاج تو ايدنتيفاي، ابذل مجهود شويه. الكلام ده ازاي؟ اي سلايد هتدخل عليه لو سمحت اسال نفسك الثلاث اسئله دول، واحنا هنطبق الكلام ده واحنا ماشيين في السلايدز دلوقتي. اي سلايدز هتدخل عليها اسال نفسك الثلاث اسئله دول. بالبلدي خالص وبشكل عامي جدا ولا كاننا بنتكلم في طب. اللي انا شايفه، الحاجه الكومن اللي انا شايفها دي هي عباره عن نقط نقط بمعنى الكلمه، يعني هي حاجه منقطه كده في السلايد، ولا عباره عن شرط. يعني يمكن اللي بعيد شويه مش حاسس بالفرق، بس هو ده اللي انا عايزه تفوق، اذا كان هي نقط بالمنظر ده كده ولا شرط، والشرط نفسها هنشوف ليها ديفرنت سايزز وهنعرف نتعرف عليها، والسايز هيفرق معانا في القصه دي. ادي اول سؤال. تاني سؤال، اللون بتاعها غامق ولا فاتح؟ يعني بعد اذن حضراتكم عشان دايما المأساة الازليه بتقفلوها بدل ما هي عامله وش لينا كده. السماعه هي اللي عامله الصوت. سكت الصوت صح؟ هي غامقه ولا فاتحه؟ لانه يا جماعه انتوا بتبقوا متخيلين انه الجرام بوزيتيف والجرام نيجاتيف في يعني وضوح ما بين الاثنين، وضوح الشمس يعني. لا، انتوا بنفسكم لما كنتوا بتشوفوا المراجعه وبتشوفوا السكاشن اللي فيكم حضر في يوم من الايام هتلاقوا انه صعب ساعات انك تفرق بين الجرام بوزيتيف ونيجاتيف، لانه القصه مرتبطه بهي عملت ابزوربشن جوه السين وول بتاعها الستين قد ايه؟ لان هي نفس الستين بس عشان طبقه البيبتايدوجلايكان كبيره في الجرام بوزيتيف بتاخد كميه كبيره فتبقى اغمق، والثانيه جرام نيجاتيف البيبتايدوجلايكان كميه صغيره حوالي 5% فبتبقى فاتحه جدا. هو ده الفرق. عشان كده ما بقولكش تقول لي هي فايلوت ولا بينك، لا انا بقول لك هي غامقه ولا فاتحه، وده هيريحك جدا. دي غامقه ولا فاتحه؟ انت شايفها غامقه ولا فاتحه؟ وزي ما هنعدهم دلوقتي هتشوفوا الفروق واحنا بنستعرضهم مع بعض. اخر حاجه او اخر سؤال، هو ليها ترتيب مميز ولا انت شايفها بشكل عشوائي؟ لانه الترتيب المميز ده هو اللي هيخليني ايدنتيفاي مين الاورجانيزم ده. كويس؟ لانه بالبلدي كده احنا في الاخر خالص هجمع حاجات كده في سكيمات، بس امشوا معايا واحده واحده عشان انا عارف الاسئله بتطرح في بالكم. لخص هات من الاخر، اعمل لنا سكيمه. طب نعرف طول ازاي؟ في الاخر ده اللي هو بكره مش النهارده، مش عارفين. يعني النهارده احنا هنمشي ستيب باي ستيب، بنفهم حاجات وبنراجع الحته اللي مهمه قوي قوي عشان تعرفوا جو الاسئله. في الاخر هنقول بقى هي كده يا كده يا كده يا كده وخلصت القصه. ماشي؟ تاني نقط يعني هتبقى كوكاي، شرط هتبقى بس اللاين، غامقه ولا فاتحه، جرام بوزيتيف ولا جرام نيجاتيف، وفي الاخر ليها ارينجمنت، يعني هي في جروبس ولا ان تشينز ولا وان تشينز دي ممكن تبقى سلاي ممكن تبقى كوكاي ولا ديبلو، على حسب الشكل بتاع الترتيب بنقدر نكمل الصوره بتاعه الاورجانيزم عندنا. امال مين الاربعه اللي مش محتاجين عندنا اي مشاكل؟ الاربعه دول اللي هم 3 منهم بسبيشال ستينز مش بالجرام ستين خالص. زي مين؟ زي الفونتانا ستين دي اللي بنظبط بيها السبايروكيتس. ده سلايد من غير ما تفكر، انت اول ما تبص تلاقي السلايد اصفر. الباك جراوند هتسمعها كده. الباك جراوند بتاع السلايد احنا بس هم بينظفوا بقى هناك وهننقل هناك ان شاء الله. الباك جراوند شباب بتاع السلايد بيبقى عباره عن حاجه صفراء، ما عندناش سلايدز ثانيه خالص غير سلايد مصبوغ بالفونتانا ستين هو اللي بيبقى لونه اصفر. دي سبايروكيتس وما يطلبش منك تحدد ايه هي، بكتيريا سبايرال شيب، يعني هو بيبقى شكلها لو السلايد كده والخلفيه صفراء هي بتبقى سبايرال شيب ولونها بني فيه. وده يعني من الاخر انت مش محتاج تقعد تدعبس، انت مجرد ما تلاقي باك جراوند صفراء خلاص فونتانا ستين سبايروكيتس عدي ايه.
زي نيلسون ستين. وزي نيلسون ستين ده سلايد لونه ازرق سماوي، يعني حضرتك كانك بتبص على سماء لونها ازرق والباسيلاي جوه لونها احمر. حتى لو انت ما خدتش بالك من الباسيلاي اللي عددها قليل في الويسكات دي في السلايد، ما عنديش مشكله، لان هو السلايد الوحيد حقيقي اللي عندنا الخلفيه بتاعته لبني. لبني سماوي، ازرق سماوي. السلايد الثالث وده برضه هيلخبطنا، هو في لبني يعني بس استنى، ده من قبل ما تروح على الميكروسكوب هتبقى بتتعرف عليه. ده ايه ده عباره عن حاجه اسمها فيلامنتس فانجاي. ده ايه ده؟ في التقسيمه اللي هقول لكم عليها بكره في اللاب دايجنوز فانجاي هنعرف ان الفانجاي في منها انواع. ركزوا معايا يا شباب. الفانجاي في منها انواع، في منها ييست لايك وبتبقى اوفال او راوند ان شيب، وفي منها بيبقى ليها حاجه اسمها هايفي. مش هايفه، هايفي. يعني هي زي ساق وسبور من هنا كده وكانها ليها روتس. فليها فيلامنتس، في فيلامنتس او خطوط منها. على كل الفيلامنتس فانجاي دي بتبان لي ازاي في السلايد؟ بتبان لي في السلايد وكأن في شعر كتير وفي نقط في وسطه. برضه مش ده الايدنتيفيكيشن السهل بالنسبه لي. هو الايدنتيفيكيشن في السلايد ده اصلا انك وانت داخل على الميكروسكوب هتلاقيه على اللو باور. يعني العدسه في كل السلايدات بتاعت البكتيريا بتبقى اويل ايميرشن، الهاي باور وفي نقطه زيت فوق السلايد وهي محطوطه لازقه في السلايد، صح؟ ده السلايد الوحيد اللي مش كده. السلايد اللي هتلاقي المسافه بينه قد كده بين اللينس وبين السلايد. فانت من قبل ما تبص تحت السلايد او بتبص الميكروسكوب هي دي ما هي فلامنتس فانجاي، هي دي الوحيده اللي بتتشاف باللو باور. فهمتوا القصه؟ يعني مش محتاج تبص على الهاي باور، فعشان كده بقول لك انت من بره السلايد، من بره الميكروسكوب بتعرف تايدنتيفاي هو ده ايه. اتفقنا؟ اما الكانديدا هي جرام بوزيتيف بس مش بنسميها كوكاي بقى. لان الكوكاي زي ما هنشوف في الاستاف لا دي نقط دوتس، لا دي كور، حاجات كده مجعلصه ومحدش فيكم بيغلط فيها. يعني ما ينفعش تغلط لانها يعني بتقول للعمه انا اهو، يعني لو حسست على السلايد هتعرفها. خلاص؟ فالكانديدا من الحاجات اللي من السهل جدا تايدنتيفاي ومش هتحتاج منك اي مجهود ان شاء الله. طب ده بالنسبه للسلايدز. لا بس انا عندي اكمل مع حضراتكم كده عشان في ان بي مهمه فيما يخص السلايد. الطبيعي ان الامور ماشيه كده، سلايد بيجي وبيبقى فيه كيس على السلايد وبتبدا انت يساعدك السلايد تو ايدنتيفاي الكيس. لكن عارفين الامتحان اصلا بيتحط ازاي؟ هو كل يوم بيبقى فيه دكتور مسؤول عن الامتحان. ده غير الدكتور. عارفين في مصر الرجاله معدودين على الصوابع فعلا، صوابع الايد الواحده يعني. على كل ففي الدكتوره بتيجي الصبح هي اللي حاطه امتحان عملي. هي اللي تحط الاسئله. تنده كده للمعيدين يلا يا جماعه هاتوا لي كذا وهاتوا لي كذا وهاتوا لي كذا، هي معاها لسته وهي دي الستيشنز اللي هتعملها. وهنحط عليها ايه؟ الاسئله. ففي ناس بتحب تجود. في ناس بتحب تبين انها مختلفه. ففي الغالب الاند ريزلت بيبقى كده. وربنا هو حظك. في تحس فيه لجان بيحصل فيها خوازيق مغريه فعلا، يعني على سبيل المثال ده نزل مره امتحان. نعم. الله ركزوا معايا عشان في حاجه انا بقول لكم انا برضه ضمن خوازيق تنزل. ده مين حد جاب الامتحان ده صح؟ انت جايب كنت جايب. دي ناس جالها في العمل في اعمال السنه. تخيلوا يجيب لك السؤال كده صورة ميكروسكوب ويبدأ يسأل حضرتك، هو بيسألك حاجة إنه القطعة رقم 1 ويديك 4 اختيارات، القطعة رقم 2 ويديك 4 اختيارات، القطعة رقم 10 ويديك 4 اختيارات. ده بجد. ده بجد. والقصة دي يعني في دكتورة بتحب الموضوع ده قوي وشايفة إنه لازم كل الطلبة اللي خارجين من سنة ثالثة يبقوا عارفين الأجزاء بتاعة الميكروسكوب. حتة أنت بتصور الكلام ده؟ اسمها إيه؟ اسمها إيه؟ أنا مستريح نفسيا. على كل بعد إذن حضراتكم لازم اتليست تبقى عارف الحاجات الأساسية في الميكروسكوب كأسامي عشان تبقى عارف الدنيا ماشية إزاي. يعني تبقى عارف إن الستيج دي هي اللي بتحط عليها السلايد بالصلاة على النبي، إن العدسات دي هي اللي بنبص على الأوبجكتيفز بتاعتنا بيها، وإن دي الآي أو الأوكيولار رينس، كلام في العرض أهو. وفي نوعين من الأدجستمنت، فاين كورس. وبعد إذن حضراتكم عشان أنا شايف نوايا خبيثة من البعض. شفت كده ناس كاتبة على الفيس إنه ناوي يلعب في الكورس، يقوم يكسر السلايد. في ناس قالت الكلام ده بتهريج بس ده بيحصل بجد. لو سمحت أثناء الامتحان ما حدش يلعب في الكورس. الفاين أدجستمنت بس وما حدش يلعب في الستيج اللي عليها السلايد، لانه ساعات زي ما هوريكم دلوقتي السلايد بيبقى ملخبط ما عدا حته واحده بس هي اللي محطوطه لك تحت العدسه.
فلو انت وجبته يمين جبته شمال بوظت الامتحان عليك وعلى اللي بعديك. ماشي الكلام؟ فبعد اذن حضرتك محدش يلعب خالص غير في الفاين ادجستمنت اللي بتفرق من نظر واحد للتاني فينا، غير كده لا. خلاص؟ طيب اللهم قد بلغت اللهم فهم. طيب ده احد الخوازيق اللي حصلت وبتحصل وهتحصل. بس كده ايه؟ جبنا كل حاجه. بس ساعات الموضوع بيأفور بقى، يعني ساعات بياخد اشكال اخرى، يعني مش مجرد والله يعني حاجه زي كده مثلا اللي فات ده كان حاجه بسيطه خالص، دي حاجات بقى بتبقى معموله مخصوص. يعني على سبيل المثال في يوم والله ما بهزر جت الدكتوره وراحت منزله دول في امتحان العمل. خلاص التسجيل بقى ايه؟ 4 ازايز كفته الاولانيه دي يا دكتور. 4 ازايز ركز بس والله ما بهزر، والكلام ده جه في امتحانات كتير، والصوره دي من المعمل باي ذا واي. 4 ازايز وما تقوليش ما نزلتش في المراجعه عشان انا عارف الانسر اللي بتيجي في دماغي دلوقتي. ما نزلتش. ما انا عارف والله وما تقوليش كده عشان الكلام ده بقول لكم حصل بالظبط. يلا يا جماعه هاتوا لي كذا، هم مش خدوه في السكشن وده الرد اللي بيتقال. يعني رد الدكتوره لما حد يقول لي يا دكتوره ما جلستهمش في السكشن، هم مش خدوه في ما نزلوش في مراجعه، هم مش خدوه في السكاشن. خلاص محدش يقدر يتكلم. ده ببساطه شديده جدا حضرتك الستين، يعني ال4 ازايز دول واحنا هيبقى بالنسبه لنا الموضوع سهل ما تتخضوش. انا بقول لكم دلوقتي عشان ما تتخضوش في الامتحان، ما تتخضوش في الافتكاسات. انا هقول لكم عشان افتكاسات ثانيه لن انسى. مثلا في مره الدكتوره جت الصبح وراح جايبه ورقه ستيج وطالب المعيدين هاتوا لي سرنجه ولمبر بانكشر ويونيفرسال كاب ومش عارف ايه حاجه ثانيه. 4 سبجكتس حطيتهم على الورقه دي وهتحط على كل واحد سؤال MCQ من الاربعه، ودول كلهم ستيشن واحد. كل ده يا رب العزه ما بهزر، ده حصل. وايه حصل معاك حاجه زي كده؟ ما هي الفكره في كده، ما انا بقول لكم ده بيحصل، يعني اللي انا بحكي لكم عليه دي ده اللي بحكي لكم عليه دي حاجات فعلا بتحصل. فهمتوا القصه يا شباب؟ عشان كده بقول لكم الموضوع محتاج منكم هدوء اعصاب. يعني دماغ رايقه ومذاكر النظري اللي هتعرف تجاوب بيه الكلام ده، لانه عمر ما كان الايدنتيفيكيشن هو مربط الفرس في القصه. على كل ده واحد من الاكزامبلز، ويمكن هوريكم لانه احنا بنشوف في 3 سيتس زي كده ممكن ينزلوا. سيت للجرام ستين، وسيت للزيل نيلسون، وسيت للموديفايد زيل نيلسون. بالبلدي كده لو نزل لي 4 ازايز دول بتوع جرام ستين، لو نزل لي 3 ازايز دول بتوع الزيل نيلسون. ازازه منهم هيبقى مكتوب عليها سلفوريك اسيد يا اما 20% يا اما 5%. لو 20% تبقى زيل نيلسون، لو 5% يبقى الموديفايد زيل نيلسون بتاعت المايكروبكتيريم ليبري وخلاص. يعني القصه عشان كده الكلام ده هنجمعه يبقى سهل جدا بالنسبه لنا. تاني هم الستينز اللي ممكن تنزل الازاز بتاعتها عندي يا اما 4 يا اما 3. 4 جرام ستين، 3 زيل نيلسون على حسب البرسنتج المكتوبه، وانا هوريكم الصوره واضحه جدا. يعني 20% 5%، 20% تبقى زيل نيلسون، 5% تبقى موديفايد زيل نيلسون بتاع المايكروبكتيريم ليبري. سهل الكلام؟ طيب خلينا نكمل. يبقى ده شكل من الاشكال كلها ايه؟ هو عايز يسالني في السلايدز بس جابها لي بشكل مختلف. ده لا يمنع ان يبقى في سلايد في نفس اللجنه دي. طيب لا ده مش مثال، سيبونا من ده خلاص. ممكن يا دكتور هو ايه اللي جاي بالظبط؟ صلي على رسول الله. ده جاي متاخر وعايز تجيب القصه من الاول. معلش اسكت خالص. انا بس حطيت لكم دي عشان اقول لكم هم ليه 4 ازايز. يعني حطيت لكم السلايد عشان تفهموا هم ليه 4 ازايز، مش عليكم في الامتحان. يعني ده مش عليكم. بس تبقوا فاهمين انه دي الستبس اللي بيتعمل بيها الجرام ستيننج، ان ال4 ازايز اللي انتم شفتوهم دول كل واحده منهم بيتحط على السلايد عشان تعمل لي ستيب من الستبس بتاعت الستيننج اللي المفروض انكم عملتوه ايه. قطع عادي ايه؟ انا اسف. فعادي جدا مفيش اي مشكله خالص. واحده من الحاجات اللي بتجيلنا الميديات. ميديا. والميديا ممكن تجي لنا باكثر من شكل، احنا كلنا متخيلين ان الميديا عباره عن طبق، لكن ممكن الميديا تجي في فلاسك او تجي في تيوب. لانه في الاخر انا عندي فلويد ميديا وعندي سوليد ميديا، فادي شكلين للميديا، عشان كده دي الاشكال المختلفه. ممكن تجي في ازازه مقفوله زي كده. كويس؟ مش بس بايفيزيك. مش الكاستانيدا ميديا بس، لانه البلاد كالتشر بوتل بتبقى ازازه مقفوله زي كده. هنشوف الفرق بس واحنا بنتكلم في السيستم. كويس؟ طيب مهم قوي حضراتكم تبقوا عارفين عن كل ميديا اسمها ونوعها، يعني بيزك ولا انريتشد ولا سيلكتيف ولا